شيك تي في، معانا تعيش الإبداع. مهرجان فنون في دورته التاسعة يحتفي بصفة خاصة في هذه السنة بفناني مدينة أكادير، مدينة الشعر ومدينة الثقافة. كضيوف فنحن ننتظر بطبيعة الحال ساكنة أكادير. فكما جرت العادة مهرجان فنون يختص بدوراته في جميع دوراته بالشق العلمي، الشق العلمي داخل الكلية، كلية الآداب والعلوم الإنسانية، ثم شق القراءات الشعرية التي تعرف كالدورات السابقة التعدد والاختلاف بما فيه زجل وأمازيغية وعربية وفرنسية وحسانية. فهذا ما يعني خصوصية مهرجان فنون. أما السهرات فهي ستكون إن شاء الله في البلدية حتى يكون العموم حاضر معنا وخاصة مدينة أكادير. شي فايز مسؤولة موسيقى إعلامية نتاع مهرجان ديال فنون الشعر والشعر المغنى في الدورة ديالو التاسعة. كاين ليفينمون لو 13 لو 14 لو 15 ديسمبر في هذا العام هذا. غادي هو لوبجيكتيف ديالو هو الشعر المغنى بكل التلاوين ديالو والتجليات ديالو، سواء باللغه الحسانيه ولا الامازيغيه ولا اللغه العربيه والفرنسيه. كاين مشاركات اجنبيه طبعا من تونس ومن جنوب الصحراء. كيهتم بالطلبه، كيشجعهم على الابداع والعطاء في هذا المجال هذا، لا كرياسيون ديال الشعر اون جينيرال. كيشجع طبعا الرواد نتاع هذا الرموز ديال هذا الفن هذا باش كشكر اولا على المجهودات ديالهم والعطاء ديالهم في هذا الدومين هذا، وفي نفس الوقت كتشجع عليهم باش يزيدوا يبدعوا في هذا. نتمنى انكم تحضروا ليه وشكرا بزاف لكم. شيك تي في، معانا تعيش الإبداع.